السلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي هاد la vidéo يلقاكم على خير. اليوم كما كتشوفوا وصفه جديدة او فيديو جديد. اليوم جيت باش نحضر معكم المخنفر المغربي او الفطائر السائلة ولا البغرير كيف ما كيقولوا له، اللي كيطيب على جوج ديال الجوايه. المهم غادي نصاوبوا معكم بواحد الطريقة اللي سهلة. ندوزوا المقادير والطريقة ديال التحضير. بالنسبة للمقادير ديال هذا المخنفر، هنايا عندي الفينو، وهنايا عندي الدقيق ديال ال force، وعندي معلقه ديال السنيده، معلقه ديال الخميره وبيضه. بالنسبة للفينو انا غادي ندير جوج المعالق، وهنا الملحة. بالنسبة للخليط انا عندي فيه هنايا زلافه ديال دقيق ديال ال force وجوج ديال الفينو. انا هنا ما عمرتش الزلاف، على حسب الكمية اللي تبغيو. هنا كيف ما كتشوفوا عندي جوج زلايف ديال الفينو، وغادي نضيف هذيك معلقه ديال الخميره، وهنا عندي معلقه ديال السنيده، وهنا عندي الملحة. صافي غادي نحاول نخلط هذاك الدقيق والفينو سنيده والخميره والملحه. وهنايا بالنسبة للماء انا عندي هنا 3 زلافات ديال الماء. زلافه الاخرى ما تصورش مزيان، مع ما كنتش راده البال واش ما كيبانش الكاس مزيان. المهم خديت 3 زلايف ديال الماء. الماء هنايا عندي دافي، وخلطت مزيان في مونينيكس. وهنا كيف ما كتشوفوا القوام ديالو راه ما ثقيلش وما خفيفش بزاف، راه جا خفيف وصراحة جا زوين. ما تكثروش فيه الدقيق ولا ما يكونش الدقيق غالب على الفينو، باش ما كان الفينو اكثر من الدقيق كان احسن. هنايا غادي نغطيه وغادي نخليه حتى يخمر. وهنا من بعد ما خليته حتى خمر، هنايا غادي ناخذ واحد المقله ما تكونش كتلصق. خديت هنا تيفال ودهنتها بواحد شوية ديال الزيت، وغادي نصب هذاك الخليط. وصافي كنخليها حتى كتنشف من الفوق، حتى كتنشف مزيان. كيف ما كتشوفوا كيكون في الاول كيف البغرير. صافي كنخليه حتى كينشف كامل، وكندهن بواحد شوية ديال الزيت ولا كدهنوا المقله، المهم اللي بغيتو. صافي وهنايا كنبقى نقلب فيها. المهم انا حاولت ما نقطعش التصوير باش تشوفوا يعني المراحل كيف كيطيب. المهم كتكون الكمية اكثر من البغرير، وكنخليوه من كيكون الخليط يعني خفيف. كيف كتشوفوا راه ما كيكونش مدقس، كيجي يعني كيف البغرير. وكنبقاو كل بلاصة من كيتنشف كندهنوها، وكنعاود كرده على الجهة الاخرى، وكنبقى مكملة على نفس الطريقة حتى كنكمل هذيك الكمية كاملة ديال المخنفر اللي عندي. وهذا كيف ما كتشوفوا هو المخنفر من بعد ما كيطيب. صراحة راه كيجي خفيف وزوين، انا صراحة كنفضلو حتى على البغرير. كنتمنى la vidéo ديال اليوم يعجبكم، وإلا عجبكم la vidéo ما تبخلوش عليا بشي تعليق زوين، واللي ما مشتركش يدخل ويشترك عندي باش يوصلكم كل جديد. شكرا لكم على المشاهدة وعلى التعاليق زوينة، وان شاء الله نشوفكم في فيديو اخر.